السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة. الحاقة. जम के पढ़ना बेटे. الحاقة. الحاقة. ما الحاقة. ما الحاقة. وما أدراك. وما أدراك. ما الحاقة. ما الحاقة. كذبت ثمود. كذبت ثمود. وعاد وعاد بالقارعة. بالقارعة. فأما ثمود فأما ثمود فأهلكوا فأهلكوا بالطاغية. بالطاغية. وأما عاد وأما عاد فأهلكوا بريح بريح صرصر صرصر عاتية. عاتية. سخرها عليهم سخرها عليهم 7 ليال ليال و8 أيام و8 أيام حسوما حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة. فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة. وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. बेटे ध्यान से पढ़ो. फदुक्कता دكة واحدة. فيومئذ
فيومئذ وقعت وقعت الواقعة الواقعة وانشقت السماء وانشقت السماء فهي يومئذ واهية يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا फिर पढ़ो فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية छोटा काफ को कलकला नहीं करना, दूसरे काफ को कलकला करना है. कानतिल काज़िया मा अग़ना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया खुदूह फग़ुल्लूह ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن
لا يؤمن بالله العظيم بالله العظيم ولا يحض ولا يحض على طعام على طعام المسكين المسكين فليس له فليس له اليوم اليوم هاهنا هاهنا حميم फिर حميم पढ़ते हैं इसे فليس له اليوم فليس له اليوم هاهنا حميم هاهنا حميم ولا طعام ولا طعام إلا من غسلين إلا من غسلين لا يأكله لا يأكله إلا الخاطئون إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول إنه لقول رسول كريم رسول كريم وما هو بقول شاعر وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن ولا بقول كاهن ولا بقول ولا بقول كاهن كاهن قليلا ما تذكرون قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين تنزيل من رب العالمين ولو تقبل علينا ولو تقبل علينا بعض الأقاويل بعض الأقاويل لأخذنا منه لأخذنا منه باليمين باليمين ثم لقطعنا ثم لقطعنا منه الوتين منه الوتين इस आयत को दोबारा पढ़ते हैं ثم لقطعنا ثم لقطعنا منه الوتين منه الوتين فما منكم من أحد فما منكم من أحد عن फिर पढ़ते हैं लफ्ज़ गलत हो गया فما منكم من أحد فما منكم من أحد मिन के ऊपर गुना नहीं करना من أحد من أحد عنه حاجزين عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم وإنا لنعلم أن منكم مكذبين أن منكم مكذبين وإنه لحسرة وإنه لحسرة على الكافرين على الكافرين وإنه لحق اليقين وإنه لحق اليقين لحق اليقين لحق اليقين فسبح باسم فسبح باسم ربك العظيم ربك العظيم كالعظيم كالعظيم लाम को हिलाना नहीं ठीक है कल इंशाल्लाह सूरत कलम की बारी आएगी